طبعا الخوت، اللي تيكون داير شي حاجة ما كيطلعش بوجه مكشوف. نشر اخبار زائفه، قال لك انا ما دخلتش مده 10 سنوات وانا ما عمري ما هضرت مع ولدي مده 10 سنوات. الخبر الزائف، والخبر الزائف الاول اللي طلعت في فيديو وعاقت بانها غلطت وطلعت بالثاني باش تصلحوا، وانها قالت تناخذ 400 درهم، ما عمره ما خلص النفقه. هنا تسطروا عليها، لان هنا ضربت في القضاء المغربي، كذبت محكمة بعون قضائي، بمحامون، بقاضي، بدستور على قدو. انا المغرب كندخل ليه كل شهر، شي 2024 و 2023 و 2022. عشت في المغرب اكثر ما عشت في بلجيكا. واللايفات كاينين، والفيديوهات يدلون على هذا، الفيديوهات يدلون على هذا. شوفوا شوفوا الفيديوهات يدلون على هذا. ودخلوا ال compte ديال مونغويلونا القديم، شوفوا الفيديوهات. دائما في المغرب، دائما في بلادي المغرب، دائما في بلادي المغرب. داخل وقالت لهم عنده تنازل، جبدوا لي التنازل هذا دابا في ال live. اذا طلع هي تجبد التنازل، ما منازلاش. هاد السيدة حكمت عليها المحكمة ب 1200 درهم. الطلاق الاول كتخلص ليها، حكمت عليها ب 1400 درهم كتخلص ليها، زادت الزيادة ديال 1500 درهم كتخلص ليها. وانا ما كنخلصهاش في شهر، كنخلصها في عام مسبقا. الناس اللي ما فاهمينش هادي تيقول لك واش كراج، وكان en avance، ماشي كنخلي. وقابل الخوت، قابلوا عباد الله، فهموا. هاد السيدة ما كتكذب على القضاء وكتكذب علينا كاملين. وهاد الناس اللي طلعوا كيضربوا في حقي وتيجبدوا لي الوالد ديالي وكيجبدوا لي الزوجة ديالي اللي هي شيماء جابر وكيضربوا في العرض ديالها، راه غنتابعهم، ما غنتفكش معاهم بالقانون. هاد السيدة كتاخذ en avance، en avance و en avance وعباد الله، وما كاينش شي راجل وقيله في المغرب اللي كيخلص ولده en avance وماشي تيدوز عام وقبل. انا مخلص دابا حتى 2026 باش ولدي ما يضيعش في الحقوق ديالو، باش ولدي ما يضيعش في الحقوق ديالو. هذه الناس دايرة محتويات، منهم الطليقه ديالي اللي دايرة يد مع واحد الانسانه، وعندي السكرينات وصلوني، دايرين يد بعضياتهم ومع عصابه الكترونيه. هما سجلتهم الصباح وسجلتهم البارح والبارح سيمانه وما تيقذفوا في القضاء المغربي، تيقذفوا في وكيل الملك وفي عون السلطه، وتيقذفوا في دستور مغربي، بان المغرب ما قادرش يحمي هاد الطفل وما قادرش يحمي المراة، وهما باغيين يحميهم. يتحملوا المسؤولية ديالهم. هادي de un. الفصل 32، الفصل 32 يحمي الطفل المغربي والانسان المغربي، المواطن المغربي، في نشر كاع الكذوب في ال social media بدون دلائل، وممنوع منعا كليا حتى تكون الموافقة ديال الطرف الثاني، الموافقة ديال الطرف الثاني. علاش هما تيقول لك طلعت قول لينا؟ باش يدخلوا الموافقه. انا ما عطيتش الموافقه. انا ما باغيش ولدي يبان في التيك توك، ما باغيش حياة ولدي تبان في التيك توك. انا ولدي كنخاف عليه، والحمد لله عطية تربيه حسنه. وولدي عندي في فيديوهات بينتهم لكم من البارح، فيديوهات، conversations، اوديوات، فيديو معايا كيتسامى معايا، تيقول بابا je t'aime trop، كيقول توحشتك، تيبعدوني عليك. فيديوهات. هادشي اللي ما غنقولوش غيشوفوا القضاء المغربي. انا ما كنطيحش في الفخ. انا غادي نمشي لعند القضاء المغربي باسم صاحب الجلاله نصر الله. الاحكام مكتوبة هكذا، كتشوفوا في القضيه، كتشوفوا حكم يطبق على فلان بن فلان لفلان بن فلان باسم صاحب الجلاله. انا ماشي تيك توك هو اللي غادي يحكمني. انا تيك توك c'est une application publique دايرينها الناس كيبارطاجيو فيها فقط تصويرات اوتيل، باغي يبيع واحد شي حاجه. هذه الثانيه، المادة 442. أنا طليقة أشرف زوج شيماء هقهاق. أنا الأم ديال الولد ديال مولات الضحكة. أنا الأم ديال الولد ديالو. خرج في هذا الشيء، بغيت نعرف كيفاش ملياردير ما قادرش يصرف على ولده بما يرضي الله، كيفاش ملياردير انه تيحط لي اوراق في المحكمه، تيثبتهم بوثائق شهادات عدم العمل وبلي هو refoulé من بلجيكا. خصني كل ساعة نمشي للمحكمه، ندلي بوثائق، نبقى نثبت، اعوان قضائيين، بزاف د الحوايج، يعني صادمه. انا مين شفت ديك الشيء، كيفاش ملياردير وما يعيش ولده عيشه ملياردير، بالرغم ان عنده الولد من ضمن الاوائل ديال المدرسه، معترف به، ديما تسعود في المعدل. بالنسبة للسبوعه يعطي الولد ثمن سبع واحد في الشهر. 1500 درهم ديال النفقه، ولد مريض، جميع انواع الحساسية فيه، جميع انواع المرض فيه. وكتبارطاجي معلومات زائفه، وما كاينه حتى شي وثيقه، وكيهضروا بلسانهم وبوجههم مكشوف في الكاميرا. النقطة اللي غنتكلم عليها الاولى، المادة 16 في القانون المغربي. هذه النقطة الاولى، المادة 16 في القانون المغربي ديال حقوق الطفل، ديال حقوق الطفل. انا ولدي تعرض للتعسف، تعرض للتعسف، ولد mineur، سمعوا مزيان، ولد mineur bébé تعرض للتعسف، ممنوع منعا كليا، منعا كليا في نشر كلام طفل او صورة او فيديو او live، وباعتراف من فم ديال الام ديالو في الفيديو اللي خرجت به، اللي كتقول طلعت ولدي في live. والقانون ديال التيك توك اللي هو قانون international مبني على جميع الدول، بانك ممنوع تطلع ولد صغير في التيك توك، لانك تتلعب على العقلية ديالو، على النفسية ديالو من هنا لغدا، لان غيتسب وغيتقذف من طرف مجموعة ديال les faux comptes، مجموعة ديال الناس، وكيتلعب له على النفسية ديالو. هذه الاولى. الثانيه، كتطلعي الولد في منبر صحافي في live اللي يدخلوا ناس دابا لحد الان عندي في لايفات كيسبوه، كيلعبوا لي النفسية ديال ولدي، ولا ولدي موضوع الساعه، هو c'est un bébé. القانون المغربي المادة 16 يعاقب عليها القانون في المحكمة المغربية وفي القضاء المغربي والدستور المغربي. ممنوع منعا كليا طلعي un bébé في السوشيال ميديا. عندك un problème، كاينه محكمة الاسره. عندك un problème، كاينه محكمة الاسره، كاين قضاء مغربي ودستور مغربي مسيني من عند صاحب الجلاله الملك محمد السادس الله.